السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في سلسلة شروحات مادة donc contrôle de gestion. Tout d'abord, dans cette vidéo, on continue bien sûr l'exercice ou bien l'examen d'IEL 2019. Donc déjà, les vidéos précédentes, nous avons vu le budget de vente. Donc voilà le budget de vente. Et en plus, donc nous avons vu le budget des achats et le budget des autres achats, plus le budget des frais personnels et le budget de trésorerie. Donc tout d'abord dans cette vidéo, donc on va voir comment établir le bilan prévisionnel et le bilan CPC prévisionnel. Ok, donc on fait un résumé sur les différents éléments du bilan, sachant que bien sûr on n'utilise que les informations du budget de vente, le budget, tous les budgets. Alors, donc on commence par donc le CPC. Donc tout d'abord CPC. Donc اشنو كاين عندنا في CPC؟ donc نشوفوا les informations اللي كاين عندنا. اول حاجه كاين عندنا vente de marchandises. donc بالنسبه لي vente de marchandises كنمشيو نشوفوا بالنسبه لي vente de marchandises اشنو كاين عندنا. donc التوتال ديال لي vente de marchandises هو 2800. يعني كنحطو هنا 2800. puis donc عندنا achat, donc عندنا les achats. donc les achats شنو كاين عندنا؟ كنمشيو البودجي ديال les achats. donc البودجي ديال achats هو هذا اللي كاين عندنا. donc كناخدو 280. donc كناخدو 280. donc هذا بالنسبه للautre achat 280. بالنسبه les achats donc كناخدو هما les achats هو 1560. donc كناخدو les achats 1560. donc كنحطوها. puis donc كنحطو c'est ce qu'on appelle donc هذاك les agios ou bien dotation d'exploitation. donc بالنسبه للدوتاسيون d'exploitation شنو كاين عندنا؟ يعني كاين عندنا في لو بيلون. donc كنشوفوا البيلون. اول حاجه شنو كاين عندنا في البيلون؟ donc عندنا لي موبيليزاسيون. donc لي موبيليزاسيون شحال شرات الشركه، شحال كانت عندها يعني في بيان سور في البيلون ديالها. donc هو هذا. donc بالنسبه لي موبيليزاسيون كانت عندنا فيها 15000. يعني كنحطوا 15000 زائد داكشي اللي شرات الشركه. donc شحال شرات الشركه؟ فوالا. donc شرات الشركه يعني في لو دوبي ديال لاني 120 واحد لا ماشين ب 120 واحد لا ماشين ب 144. يعني شحال؟ 220 زائد 120 زائد 144. donc زائد 120 زائد 144. ولكن هذه خصها تكون عندنا اور تاكس. انا خصها تكون عندنا اور تاكس، يعني خصنا نديرو ديفيزي بار 1,2. سي بون. donc هذه بالنسبه donc ديال لي زيموبيليزاسيون. donc كناخذوها نقسموها على 1.2. donc غتعطينا ديريكتومون donc غتعطينا ايغال 15220 كيلو درهم. الوغ بالنسبه لا دوتاسيون ديكسبلوطاسيون يعني كناخذوا هاد 1500. donc كناخذوا 1500 وغنضربوها في لو طو اللي عطاونا في ليكزارسيس هي 10%، وبالتالي غتعطينا 1522 بالنسبه لي دوتاسيون ديكسبلوطاسيون. Ok, on passe, c'est ce qu'on appelle les agios. donc غنشوفوا les agios. donc les agios شنو كاين عندنا فيهم؟ غنمشيو ديريكتومون بالنسبه للتريزوري. ها التريزوري. donc les agios شحال عندنا فيه؟ 1.35 2.01 و 5.04. donc كنجيو هنا كنجمعوهم. donc كنساو بالنسبه لي زاجيو هي donc غناخذوا ليها لي زاجيو 1.35 زائد 2.01 زائد 5.04. donc شحال غتعطينا؟ 8.4. ولكن هنا شنو كاين عندنا؟ نورمالمون الا كان عندنا بوزيتيف هنا عندنا بوزيتيف، الا كان عندنا نيجاتيف كنديروه سو فورم ديال دي شارج. ولكن هنا الا كان عندنا نيجاتيف غيكون عندنا سو فورم ديال لي برودوي. دونك غيكون عندنا برودوي اكسيسوار بالنسبه لي برودوي فينونسي. دونك هنا راه كاين عندنا هذه كامله هي ناقص
دونك هنا غنديرو نزيدو ناقص. علاش؟ لانه خصو يخرج لينا نورمالمون هنا في البيدجي دو تريزور خصو يكون عندنا نيجاتيف باش يكون عندنا سو فورم ديال لي شارج. ما هنايا كاين عندنا نيجاتيف، دونك غيكون عندنا ناقص 8.4. الوغ بالنسبه لي زامبو، دونك لي زامبو اي تاكس. دونك لي زامبو اي تاكس شنو كاين عندنا؟ قال لك الشركه خلصات 60، دونك الشركه خلصات لينا هي لي زامبو اي تاكس. Donc, elle prévoit de décaisser 60 en impôts et taxes en mars N+1. Donc, خلصاتينا في مارس 60. يعني هنا بالنسبة ل 60 ديال مارس هي اللي خلصاتها. يعني شحال حنا دوزنا في مارس؟ غير 3 شهور. يعني كناخدو 60 نضربوها في 3 على 12، أنه غير 3 شهور اللي كاينة عندنا فقط. دونك غتعطينا هي 15 في لي زامبو. دونك بالنسبة اون باس لي زانتيغي. دونك لي زانتيغي ou bien ce qu'on appelle les charges d'intérêt بالنسبة يعني في le CPC. Donc les intérêts ديال les emprunts. Donc نمشيو les emprunts. ها هما les emprunts اللي كاين عندنا. Donc les emprunts ها هما. قال لك l'entreprise doit rembourser une annuité de 400 sur le crédit qui lui a été consenté le 1er avril. عاد غيخلص هاد 400 درهم 1000 درهم. Mais donc avril les emprunts de 2000 كيلو درهم au taux annuel de 10%. دونك حنايا شحال كاين عندنا نورمالمون في لي زانتيغي؟ دونك هنا في لي زانتيغي شحال من شهر نورمالمون اللي دار هاد السيد؟ يعني راه كاين عندنا 5 شهور بالنسبه، يعني 3 شهور في هاد العام، وكاين عندنا نورمالمون يعني في داروا هاد لي كريدي في امتى؟ ها هما بالنسبه للكريدي لو 1 افريل. دونك بالنسبه لو 1 افريل يعني فاش دار لينا الكريدي، يعني امتى خصو يخلصها في لا فان ديال مارس. علاش؟ لانه عام كدور عليه عام، وبالتالي لي زانتيغي شحال غادي يكون عندنا فيها؟ غتكون عندنا فيها دونك بالنسبه ايسي هي غتكون عندنا دونك 400 درهم بالنسبه لي زانتيغي. الوغ دونك هادو بالنسبه يعني اللي كاين عندنا في لي شارج. الوغ دونك هنا باش بوغ ايطابلي هاد لي زانتيغي، دونك هنا تو دابور il est obligé bien sûr de tracer واحد يعني طابلو بالنسبه لو سي بي سي. يعني كتمشيو ديريكتومون كديروا الفونت، تحت منه لي زوطخ اشا دوتاسيون اكسيتيرا، وهنا كديروا لو مونطون. دونك هنا كديروا واحد المونطون هنا المونطون، وكديروا هاد لي شيفر. دونك 2800 280 1560 1522 ناقص 8.4 15 400، وكنشوفوا شحال التوتال ديالهم. دونك هادي هي الريزولتا نت. دونك الريزولتا نت اوكي. دونك غناخدو 2800 غنقسم منها، دونك غنزيدو عليها 8.4 وغنقسم منها لي شارج. دونك ناقص 280 ناقص 1560 ناقص 1522 ناقص 15 وناقص 400. دونك يعطينا ناقص 968.6. دونك هذا بالنسبة لو سي بي سي. بالنسبة لو بيلون، دونك هنا أول حاجة غنبداو بها لي زيموبيليزاسيون. من بعد لي زيموبيليزاسيون شنو غنديرو؟ غنديرو لامورتيسمون. دونك لامورتيسمون دونك لامورتيسمون شنو كاين عندنا؟ كنمشيو للطابلو اللي كان عندنا في لي زامورتيسمون. شنو كاين عندنا؟ فوالا لامورتيسمون 9600 ديما كنبداو بها، كنديرو هنا 9600 زائد لامورتيسمون ديال هذيك السنه. يعني شحال كاين عندنا لامورتيسمون ديال هذا العام؟ دونك كناخدو هاد 15220. دونك كنديرو زائد 15220. دونك وغادي نضربوها في 10%. دونك هادي غنضربوها فوا 10%، وبالتالي دونك هنا غادي نديرو ديريكتومون كتساوي لينا شحال؟ 11112.2. دونك هذا بالنسبه يعني لي زامورتيسمون ديالنا. بالنسبه لاكونت، دونك غنمشيو لاكونت. دونك لاكونت دو ليس اش غيساوي لينا؟ لاكونت غنمشيو لي زاكونت اللي كاين عندنا. ها هو لاكونت دو ليس représente le montant suivant. le premier acompte deuxième de troisième etc. هو 15. يعني كنديرو 15 كيلو درهم. بالنسبه لي زومبران،
دونك لي زومبران اشنو غادي يكون عندنا في لي زومبران؟ فوالا لي زومبران هما كاين عندنا شحال؟ دونك لي زومبران ها هما 2000 درهم. غنديرو كتساوي 2000 درهم، ولكن يعني في لو 1 افريل هي غادي نخلصها، يعني دارت عليها العام، يعني خصني نقص منها هذوك لي زانتيغي، يعني غنقص منها 400، يعني غتعطينا 1600. سي بون. دونك هادو بالنسبه لي زومبران. اوكي الوغ بالنسبه للدوزيام اشنو كاين عندنا من بعد من لي زومبران؟ كاين عندنا لي زانتيغي. دونك لي زانتيغي API. دونك لي زانتيغي API اشنو غادي يكونوا عندنا فيهم؟ دونك غناخدو هاد لو مونطون ديال لي زومبران 1600 غنضربوه في 10% ديال لو طو ديال لي زانتيغي. وشحال كاين عندنا من شهر اللي باقا؟ نورمالمون غنحيدو 3، غيبقى عندنا 9 على أولى. دونك هنا بالنسبه 9 على 12 باقا ما تخلصاتش، اولا نورمالمون هنا نورمالمون غادي نديرو غير 3 على 12 باش نشوفو شحال غادي يكون عندنا في لو بيلون ديالنا. دونك 1600 فوا 0.1 فوا 3 ديفيزي بار 12، دونك غتعطينا 40. دونك هادي بالنسبه دونك لي زانتيغي API. الوغ بالنسبه يعني اون باس لي فورنيسور. دونك بالنسبه للفورنيسور، دونك لي فورنيسور دي زاشا شحال كاين عندنا فيه؟ كنمشيو بيان سور بالنسبه دونك لو تريزوري دونك دي زاشا. ها التريزور دي زاشا شحال كاين عندنا الفورنيسور؟ ها هي 252. من بعد منا كنمشيو الفورنيسور دي زوتر اشا. دونك الفورنيسور دي زوتر اشا كنمشيو لي زوتر اشا، ها هما الفورنيسور دي زوتر اشا 118.8. من بعد منا كنمشيو بيان سور اون باس دونك لي كليون اي كونت راتاشي، يعني كنجيو كنديرو كليون اي كونت راتاشي ايكال شحال كاين عندنا فيه؟ كنمشيو للفونت هذاك البودجي دو فونت. دونك ها البودجي دو فونت بالنسبه للكليون كونت راتاشي فيه 528، دونك كناخدو 528. بالنسبه لي ديت سوسيال، دونك ديت سوسيال كيساوي لينا كنمشيو بيان سور بالنسبه لي فري بيرسونيل. دونك هما لي فري بيرسونيل. دونك لي ديت سوسيال هو 18.57، دونك كنديرو 18.57. بالنسبه للريزيرف، دونك الريزيرف شنو قالوا لنا الشركه؟ قال لك انها ربحات العام اللي فات. دونك هي بالنسبه للريزيرف. دونك elle prévu de distribuer 60% du résultat net du dernier exercice en juin N+1. Résultat exercice N 120 et d'affectue le réserve le reste aux capitaux propres. يعني هنايا الشركه ما غتدير لنا هذاك التوزيع ديال الارباح الشركه حتى لشهر 6، وبالتالي خصها تكون عندنا سو فورم دي ريزيرف. دونك شحال؟ 120. اوكي. دونك بالنسبه للريزولتا، دونك عندنا الريزولتا نيجاتيف. شحال كاين عندنا في الريزولتا؟ هي هادي اللي حسبنا في سي بي سي ناقص 968.6. دونك ناقص 968.6. سي بون. دونك من بعد من تي في ا بي، دونك تي في ا بي شحال فيها؟ دونك نمشيو بيان سور بالنسبه للبودجي دو تي في ا. دونك البودجي دو تي في ا هو هذا. كاين عندنا تي في ا بي هي 127.2. دونك 127.2. بالنسبه لياس، دونك لياس ا بي، دونك لياس ا بي شحال عندنا فيها؟ يعني كنمشيو البيلون ديالنا اللي كاين عندنا، ها هي لياس ا بي شحال فيها 80، انه ما درنا اوكان دونك اوكان يعني الشونجمون بالنسبه لا فالور. بالنسبه بيان سور لا بنك، دونك لا بنك ديال لاكتيف. علاش لاكتيف؟ لانه تو سامبلومون ايسي دونك عندنا تريزوري، ها هو تريزوري خرج لينا بوزيتيف. يعني الا خرج لينا هاد التريزوري فينال خرج لينا بوزيتيف راه كنقولوا لا بنك ديال لاكتيف، الا خرج لينا نيجاتيف راه كنقولوا لا بنك ديال باسيف. دونك شحال خرجت لينا؟ 529.96. 529.96. دونك هادو بالنسبه لي زانفورماسيون اللي كاين عندنا في
le bilan. Donc tout d'abord pour يعني tracer le bilan prévisionnel كنجيو كنديرو واحد الطابلو بحال هكا وكنجيو bien sûr كنديرو les informations ديالنا sur les éléments ديال le bilan. Donc tout d'abord il est obligé de tracer واحد le tableau غيكون عندنا فيه donc هنا l'actif وهنا الباسيف. donc هنا غيكون عندنا المونطون بروت وهنا l'amortissement وهنا النت هنا tout simplement غيكون عندنا le net. donc هنا غنبداو tout d'abord ب les immobilisations. donc les immobilisations كناخدو لو توتال ديالها شحال حسبنا من بعد منا كناخدو بيان سور لي زامورتيسمون كنحطوهم هنا ابري كنديرو لي ستوك. دونك لي ستوك كنحطو شحال عندنا في لي ستوك اللي كاين عندنا في المونطون ديالها راه هي 670. هاد لي زيموبيليزاسيون راه ديجا كتبناها غتحطوهم. بالنسبه لي زاكونت دونك كليون اي كونت راتاشي عندنا فيه 528. بالنسبه يعني لا كونت دو لياس غادي تحطو تا هو المونطون ديالو. من بعد منها دونك غيكون عندنا يعني لا كونت دو لياس شحال عندنا في لا كونت دو لياس 15. دونك لي زيموبيليزاسيون 15288. دونك هنا 15220 وهنا غادي نزيدو عليها يعني بالنسبه ل 11100 دونك 11122. دونك 11122 دونك غادي نقصوها منهم باش يخرج لينا شحال توتال. دونك بالنسبه لي زاكونت غندوزو بالنسبه ابري لا كاس. دونك لا كاس شحال كاين عندنا فيه 35 وهنا غادي نديرو افونس. دونك غنديرو افونس ديالاش دونك افونس دامبو. علاش افونس دامبو؟ لانه الشركه عطاتهم 60,000 درهم وهي خصها تخلص لنا غير 15,000 درهم يعني خصها تزيد شحال. دونك هنا كاين عندنا لا كونت 15 يعني خاصها 45. دونك هنا نورمالمون بالنسبه لا كونت دو لياس كاين عندنا فيه 15. دونك هنا 15 ديال لا كونت دو لياس هذه 15 وغنزيدو عليها بالنسبه لدوك لي زوطخ اكونت ديالهم دونك زائد 45 غتعطينا 65 بالنسبه لي زوطخ موا. دونك هنا غتكون عندنا 65. الوغ دونك بالنسبه لا كاس هي اللي لا بنك كاين عندنا فيها 5529.96 529.96 هنا توتال وغتحسبوهم. هنا غادي يكون عندنا بيان سور بالنسبه للكابيتال كابيتال بروبر شحال كاين عندنا في كابيتال بروبر 3822. من بعد منو كنديرو الريزيرف. دونك الريزيرف شحال كاين عندنا فيه نورمالمون ها هو الريزيرف 120. من بعد منا كنديرو ريزولتا. دونك ريزولتا شحال خرجت لينا فيها ناقص 968.6. ابري كنديرو لي زومبران. دونك لي زومبران شحال كاين عندنا فيهم قلنا 1600 ولي زانتيغي API. دونك لي زانتيغي API هما لي زانتيغي API عندنا فيهم 40. سي بون. دونك لي زانتيغي API هو اللي غيكون عندنا يعني 40 في لي زانتيغي API. دونك هنا بالنسبه لي زانتيغي API شنو كيكون عندنا؟ كانت عندنا 150. دونك هنا فيها لي زانتيغي API عندنا 40 غنزيدو على 150 اللي كانت عندنا باقا يعني غتكون عندنا 190. دونك هنا غنديرو ليها 190 بالنسبه لي زانتيغي API. دونك بالنسبه للفورنيسور دي زاشا كنحطو لي فورنيسور داشا اللي كاين عندنا. دونك شحال كاين عندنا فيه الفورنيسور دي زاشا 252 والفورنيسور دي زوطخ اشا. دونك عندنا فيها الفورنيسور دي زوطخ اشا هما الفورنيسور دي زوطخ اشا 118.8. دونك لي فورنيسور دي زوطخ اشا غنشوفوهم هما الفورنيسور دي زوطخ اشا.
دونك عندنا فيه 118.8. دونك 118.8. سي بون. دونك بالنسبة لي ديت سوسيال، دونك عندنا فيها 18.57. ها هي لي ديت سوسيال. من بعد منا لياس ابي، دونك لياس ابي فيها 80. ومن بعد منا دونك هنا كنديرو لا تي في ا ابي. دونك تي في ا ابي عندنا فيها دونك تي في ا بي 127.2. وكنديرو هنا توتال. دونك توتال غنشوفو شحال غادي يخرج لينا. دونك 3822 زائد 120 ناقص 968.6 زائد 1600 زائد 190 زائد 252 زائد 118.8 زائد 18.57 زائد 80 زائد 127.2. دونك غيعطينا 5300. ما يمكنش 5359.97. دونك هنا غناخدو 1522 ناقص 11122. دونك هنا غتخرج لينا 4098. دونك 4098 زائد 670 زائد 528 زائد 65 زائد 45 زائد 35 زائد 529.96. دونك غتعطينا يعني 5967. دونك هادو، دونك هادي ديال لي زاكونت غير حيدوها باش تبقاو. هنا عندنا 15، خلوها غير 15. دونك هنا باش تبقى عندنا 5309.97 بالنسبة للتوتال. الوغ دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا بالنسبة دونك لو كالكول ديال لو سي بي سي البيلون بريفيزيونيل. دونك وكنتمنى انكم تكونوا فهمتوا لا ميثودولوجي دونك ديال كومون ديتيرميني لي زيليمون دو سي بي سي اي لو بيلون. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.